المزمور 39. قلت غنرد البال لطرقاني وما غنخليش لساني يذنب، غندير الكمامة على فمي ما حد المشرار قدامي. بقيت ساكت وما هضرتش حتى على الحاجة المزيانة، ما قلت والو، واخا هكاك الوجع ديالي زاد. قلبي تحرق في الداخل ديالي، وغير كنفكر كتزيد تشعل فيا العافية. وأنا نتكلم وقلت خليني أربي نعرف الآخر د حياتي وشحال باقي في أيامي، ونعرف شحال أنا فاني. ها أنت رديت أيامي شبر، وعمري ما ساوي والو قدامك. راه بنادم كله بحال الريح، بنادم راه بحال الخيال، كيمشي ويجي، كيضرب ثمارة على والو، كيعرم في بيت الخزين وما كيعرفش شكون اللي غياخد داكشي. ودابا اشنو كنتسنى اربي؟ راه رجايا فيك انت، نجيني من كاع ذنوبي وما تخلينيش نولي ضحكة عند الحمق. سكت وما حليتش فمي حيت انت اللي درتي هادشي. بعد عليا المصيبة اللي نزلات من عندك، راه بالضربة دي يديك فنيت. بالتأديب ديالك على الإثم كتأدب بنادم بحال السوسة كتفني كل ما عنده عزيز. راه كاع بنادم بحال نسمة الريح. أربي سمع صلاتي وتصنت لغواتي، ما تسكتش وانت شايف دموعي، حيت انا براني عندك وغريب بحال كاع جدودي. بعد عليا الغضب ديالك باش ترجع فيا الروح قبل ما نمشي ونولي فاني.